بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي، السلام عليكم. معكم مدام زين بالعراقي، كتعرفوني، ولكن كتعرفوني كرئيسة جمعية الدفاع عن الحيوان والبيئة، ولكن ما كتعرفونيش ك متكونة في علم البيئة والصحة، علم النبات والبيئة والصحة. أول مرة كتعرفوها، وأول مرة غادي تعرفوا أنني رئيسة جمعية علم النبات والبيئة والصحة، جمعية علمية محضة فيها مجموعة من الأطباء كالجمعيات الأخرين اللي عندنا، وباحث علمي دكتور جمال بامي اللي هو الأستاذ ديالي والمؤثر ديالي. ودابا كنعرفكم بنفسي باش ما تبقاوش مولفين بيا غير في الحيوانات، لأن اليوم ما غندويوش على الحيوانات، اليوم غندويو على طب الطبيعة، لأن كيظهر لي أن جا الوقت أكثرية أن العنوان الكبير اللي خصصته في العام ديال 2020 والعام ديال 2021 هو بيتنا يحترق، واللي غادي يكونوا فيه أجزاء، واللي كنا بدينا كندويو على الدفاع عن الحيوان واللي ما كملناش، وغادي نطرقوا دابا لطب الطبيعة باش الاخوان اللي سولوني واللي كيسولوني واللي كذا غادي نسبقوا لهم هذا الجزء ونعاودوا نرجعوا للحيوانات. مازال غندويو على محافظة البيئة ونظافة البيئة، كيفاش يمكننا نحافظوا على نظافة البيئة ديالنا، كيفاش غير اليوم هذا موضوع اللي هو مهم وكان خصنا نطرقوا له من شحال هادي، لان الناس بزاف عارفين ان طب الطبيعة موجود من نهار اللي خلق ربي الأرض، كيتواجد وبان عند الإغريق، وفي أواخر القرن 19 اهتموا به الغرب، واللي طوروه علميا وداروا فيه أبحاث باش يعرفوا واش هاد الطبيعة هادي فعلا طب الطبيعة ولا غير الناس تياخدوا داكشي ويشربوه. دونك اللي بغيت نقول لكم وهي ان قبل ما نبداو غادي ندويو على علاش سميتها طب الطبيعة. كاين اللي غايقول لك لا سميتها الطب البديل كل واحد، وهي راه طب الطبيعة. علاش؟ لان هذيك الطبيعة عاطي، حيت الطب شنو هو العلاج، وهذيك الطبيعة عاطينا واحد القدر من العلاج اللي نقدروا نتعالجوا به. كيفاش؟ بالراحة النفسية علاج، بالانسجام الذات مع الروح علاج، بالوقاية اللي كيقول وقاية راه ديجا كيعالج نفسه. اذا هادشي كلشي كيتجمع في الصحة. طب الطبيعة هو احد الممارسات العلاجية المكملة جو دي بيان المكملة، باش الانسان ما يمشيش غلط ويقول لك طب الطبيعة هو اللي كيداوي. هو علاج مكمل للجسم. علاش؟ باش يعطيه واحد القدرة ديال التحمل باش يقاوم واحد المرض اللي كان غادي يجيه ولا اللي جاه. والحالة الصحية ديالو كتبقى في استقرار ديالها. بغيت نقول المناعة، يعني كيعطي المناعة، كيقوي المناعة. العلاج الطب الطبيعي كيعطي المناعة، واللي كيقول المناعة تيقول محاربة الأمراض، وكيعاون حتى الدواء العصري باش يعالج المرض اللي كيعاني منه واحد الانسان اللي كيتمحن. انا غادي نحاول ندوي معكم بواحد الطريقه سهله وبسيطه بزاف. علاش؟ لان الاخوان اللي معنا في هذه المحاضره بزاف ما تيفهموش لا اللغه العربيه، وانا اكثريه ما كنعرفلاش لا اللغه الفرنسيه لا لي مو تكنيك. دونك انا ماشي كندوي دابا مع دي سيونتيفيك، كندوي مع الناس ككل، صغير وكبير،
اللي ما قارينش هادشي، فلهذا خصني نمشي ندوي ببساطه. الطب الطبيعه كيعاوننا باش نقيو نفوسنا من الامراض اللي حنا كنعيشوها اليوم. طب الطبيعه اولا وقبل كل شيء خاص تكون التغذيه المتوازنه. غتقولوا لي شنو هي التغذيه المتوازنه؟ راه كلنا كنعرفوا التغذيه المتوازنه ومازال غندويو عليها، لان عرفوا ان اليوم غادي ندوي غير على شنو هو طب الطبيعه، ما غادي ندوي على حتى شي حاجه من غير طب الطبيعه، واللي غناخذ من وقتكم فيه 10 دقائق ولا 15 دقيقه باش المعلومه توصل لكم، وديك الساعات نقدروا ندخلوا في نقاشات ومواضيع بحال هكذا كنخدموا. دونك التغذيه الصحيه المتوازنه، ممارسه الرياضه، اسلوب حياه متوازن. كيفاش غادي نوصلوا لهذا الشيء؟ كيخصنا نربيو ولادنا ونفوسنا عليه، ونحميو نفوسنا اننا من نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع هاد طب الطبيعه. ملي كنقولوا طب الطبيعه يعني كندويو على علميا، وإلا دوينا على علميا يعني كيخص يكون هادشي مدروس، ما يمكنناش نديروه وحنا ما دارسينوش. بحال اللي قلت لكم قبيله، الطب الطبيعي ظهر مني خلق الانسان، خلق معاه وبان عند الاغريق، ومن بعد تبلور عند في اواخر القرن 19 عند الغرب اللي طوروه وداروا منه ناس متخصصين بحال دي ناتشوروباث. هاد العلاج بالاعشاب العطريه الطبيه راه كاين، حتى العلاج بالزيوت الاساسيه اللي فيها الزيوت الاساسيه، الزيوت النباتيه، المقطرات الى اخره. اللي بغيت نتطرق له وهي ان قبل هذا الشيء هذا، لان كاين الناس اللي كيطلبوا منا وصفات وداك الشيء، حنا ما كنعطيوش وصفات وما كنعطيوش لي زودونوس. العلاج الطب الطبيعي كيخصنا نديرو on doit faire attention من الطب الطبيعي، وكيخصنا نحبوه. كيفاش؟ يعني ان الطب الطبيعي تيخصنا نردو منه البال وتيخصنا نتبعوه، ولكن كيخصنا نتبعوه بالاستشاره ديال الطبيب، لان الطبيب كيقدر يقول لك واش تقدر تحمل، لان كاين بعض الامراض اللي ما كتحملش انك تتبع طب طبيعي. وماشي تتبع الطب الطبيعي، تتبع الطب الطبيعي مع الطب العصري، لان ما يمكنش تتبع الطب الطبيعي وانت ما متبعش الطب العصري، لان الدياغنوستيك الطبيب اللي كيديرو. المختص في الطب الطبيعي ما عندوش الحق باش يعمل الدياغنوستيك ديالو. الانسان الا كان ما عرفتش واش المعلومه كتوصلكم ولا لا، وانما يمكن لكم تسولوني، ما كاين حتى شي مشكل. المعلومه اللي بغيت نوصل لكم وهي ان اكبر غلط كيطيح فيه الانسان وهو ان كيقول لك وهذا الطب الطبيعي كيتواجد من نهار اللي خلقوا جدودنا، وفيها تجارب، وداكشي فعلا فيها تجارب، ولكن ما تنساوش ان هذوك التجارب راه مشاو فيها حياة ناس كثيرة لأن ما كانتش مدروسة علميا. ودابا في أواخر القرن 19 ملي بدات كتدرس وملي بدات كدار فيها أبحاث علمية، بداو كيجبروا أن فعلا كاين بعض الأعشاب اللي في التجربة ديال جدودنا كانت مزيانة، وكاين بعض الدراسات وبعض الأبحاث اللي أكدت أن بعد استعمال بعض الاعشاب الطبيه كتكون واعره الا ما كانش متخصص في الدومين. وكاين بعض الاعشاب اللي كتكون غير في ديورنا، ولكن في عوض ما نشوفوا متخصصين في الدومين
تنكونوا كناخذوا واحد الدواء وكنصدقوا واخدين داك العشبه ولو انها عندنا في الدار قريبه وبغينا نزوقوا بها وداكشي، ولكن كتعمل واحد المفعول سلبي علينا، لان الدواء ما قبلهاش، ولا كتهرس المفعول ديال الدواء اللي كياخذ الانسان. وهو داك الدواء اللي كياخذ الانسان ديال الطبيب هو مهم بزاف، كون ما كانش مهم ما غاديش يتخترع. وكيخص الناس يعرفوا ان هاد الطب الطبيعه هو طب تكميلي، يعني ان بحال اللي قلت لكم قبيله تيخص توازن في الغذاء، توازن في الحياه ديالنا، تكون حياه ماشي 100% طبيعيه بيان سور، لان حاليا ما يمكنناش، ولكن على الاقل نتفاداو المواد اللي كضرنا. يعني ان غادي نقولها لكم بالفرنساويه، la naturopathie, c'est quoi la naturopathie? C'est le bien-être, l'harmonie, la prévention et puis la santé. Alors, quand on est bien dans notre peau, quand il y a de l'harmonie entre le corps et l'esprit, quand il y a la prévention, on a une assez bonne santé, au moins de 80%. المشكل دابا اللي واقع وهو ان الناس ما عارفينش الخطوره ديال هاد الاعشاب، لان هاد الاعشاب مزيانه بزاف. فاش كتجلى الخطوره ديالها؟ الخطوره ديالها كتجلى ملي ما كنعرفوش نتعاملوا معاها. قلت لكم ان الا كنا كناخذوا الدواء خصنا نستشروا مع الطبيب واش يمكننا نشوفوا مختص في طب الطبيعه اللي غادي يمكن له يعطينا مكملات للدواء اللي كناخذوا. الا ما كناش كناخذوا الدواء وكان عندنا واحد المرض اللي هو خفيف، كيمكننا نمشيو نعملو دابور دياغنوستيك عند الطبيب ونديرو لي زاناليز، لان كيقدر الانسان راه واقف ما عارفش راسو واش مريض، ولكن بالتالي الا مشى خدا واحد العشبه اللي تكون ولو غير خفيفه، مثلا مالين الطونسيون ما تيمكنلهمش ياخذوا واحد العشبه اللي غادي، كاين الاعشاب اللي كيطلعوا الطونسيون وانت فيك الطونسيون. الانسان تيقول لك انا راه عارف الاعشاب اللي كيطلعوا الطونسيون، لا، تيخص الانسان دابور يعرف منين كياخذ هذوك الاعشاب. تيخص الا كان كيعرف جوج ولا ثلاثه د العشبات اللي كيطلعوا الطونسيون راه ما عارفش الاخرين. وتيخص الانسان لان زمان من خلق الانسان وخلقوا مع الاعشاب وكانوا كيديروا تجارب، وهذا هو الشيء اللي جعل العلماء انه يعملوا ابحاث علميه على هاد الاعشاب اللي لقاو فيها مواد فعاله ومواد كيميائيه ماشي كيماويه. هاد الاعشاب هادو بداك المواد الفعاله اللي كنلقاو هي اللي كتبين ان هذاك المريض اللي كياخذ هذاك الدواء يمكن له ياخذ هذيك العشبه او ما ياخذهاش. دونك انا غادي نتفرق معكم دابا، سمحوا لي غادي نقطع، لان بغيت انا في هاد الحصه هادي جوست نبين واحد المنظور، باش ما بغيتش نخلعكم من الاعشاب، وانما بغيت نحضركم مزيان تاخذوا الاعشاب. هو طب طبيعه شنو هو لي زانفوزيون مستنقعات في المطايب، هو لي ديكوكسيون يعني في الماء بارد وكيبات، هي يعني عندها طرق كلها، وهادشي مازال غادي نتطرقوا له من بعد. وانما دابا بغيت نعطيكم واحد الصوره شموليه على طب الطبيعه. طب الطبيعه خصنا نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاه، باش نعرفوا نتعاملوا معاه كيخص يا اما نشوفوا متخصصين في الدومين، ولا نسولوا الطبيب واكثريه الطبيب، اكثريه الا كان عندنا مرض مزمن فو فير تري اتونسيون، لان بزاف ديال الناس تيقول لك انا ما داوانيش الدواء ديال الطبيب. يمكن هاد الناس كياخذوا شي اعشاب اللي كتهرس لهم المفعول ديال الدواء. فيت تري اتونسيون، ردوا بالكم من هاد المسائل هادي. الطبيعه كل ما هي مزيانه وسخيه معانا، كل ما هي بنفسها كتقول لك
حذاري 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 الا ما عرفتيش تتعامل معايا. اوكي. غادي نضطر انني نخليكم دابا. عطيتكم هاد الصورة الإجمالية اللي الأربعاء الجاي إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نكملوا الحديث ديالنا على طب الطبيعة، لأنه هو حديث شيق وحديث طويل وحديث اللي كيستحق أننا ندويو فيه، لأن بزاف وبزاف وبزاف ديال الناس ما عارفينش أن 80% ديال الامراض اللي كتروج هي سببها سبب للاعشاب، لان ما كيعرفوش يتعاملوا معاها، ماشي حيت الاعشاب ما مزياناش. اوكي. خليتكم على خير، معكم زين بالعراقي، وكنتمنى نكون وصلت معلومه صحيحه ما توصلش كيف ما انا بغيت نوصلها وهي تفهم غلط. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء جديد.